السلام عليكم يا ملهمات بلجيكا، خصوصا بروكسل والنواحي ديالها. هذا الفيديو هذا تاريخ الصلاحية ديالو من دابا 2 ماي الى يوم الاحد المقبل ان شاء الله بحول الله، وانتهي الصلاحية ديالو. ناس بروكسل والنواحي ديالها اللي يحب يتضامن مع ناس العزة والشهامه ديال فلسطين، فكاين مكان اللي هو في هيزل، العنوان بالضبط غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، اللي يحب انه يساهم ويشارك. وشوفوا هنايا بزاف ديال الناس اللي جابوا وليداتهم حتى هما باش يساهموا، باش ما كان شنو ما كان، ولكن اللائحة محدودة، ماشي اي حاجة تشريها وتجيبيها، لا. كاينه لائحة اللي هما محتاجينه بالضبط، اللي مسموح للإدارة البلجيكية أنها تدخلها للأراضي الفلسطينية. هذه هي اللائحة هنايا. غادي نكتب لكم اللائحة كاين لتحت في صندوق الوصف باش تمشي باللائحة اللي بغيتي، وأي حاجة زيادة ما غاديش يقبلوها. OK، العنوان ها هو، وال parking راه كتدخلي حتى لداخل ساهله. كاينه الراية ديال فلسطين كتبان لك من البعد، كتمشي حتى ليها. كاين واحد ال parking كتحل لك ال sécurité، كتحل لك الباب، سواء كنتي عندك المساعدة تحطيها، سواء انت او الاسرة ديالك متطوعين بمساعدة، كيدخلوك حتى لداخل بالطوموبيله ديالك حتى لداخل، وكيجيو هذوك اللي لابسين الجيلي الازرق كيجي حتى لعندك كيساعدوك باش تخوي المستلزمات اللي غادي تنزليهم تعطيهم لهم باش هما يعملوا لهم ال triage ديالهم ويرتبوهم. واذا انت او وليداتك، وحبذا لو يكونوا وليداتكم مراهقين، جيبوهم هنايا يعملوا مساعدة، فقط المساعدة. هم محتاجين الناس اللي غيعمل معاهم l'emballage ويستف ويرتب معاهم كل الامور الخاصة بالرضع، الخاصة بالناس، خاصة بالامهات، الى غير ذلك. فرجاء لبيو هذا النداء، هذا هو ابسط شيء اللي كنقدروا نديروه مع المقاطعة. كيف ما كتشوفي راه من البعد كيبان لك الراية ديال فلسطين، كاين في هيزل في البلاصة اللي كيكون فيها les expos. الراية ديال فلسطين ها هي كنوريها لك، راه الملعب فين كاين ديال Roi Baudouin، راه هو الاتوميوم كتبان لك، راه هي يعني المكان ساهل باش انك تجي ليه. والشارع غنكتبوا لك لتحت في الباب كاين هايكا sécurité باش انها كتفتح لك الباب وكيدخلك الباب. الراية ديال فلسطين كاينين، يعني ما عندكش فين تلفي وما عندكش الوقت كذلك باش لا بغيتي تساهمي معنا من هنا يوم الاحد، اخر اجل يوم الاحد المقبل. فكونوا كثر، partagez هذا الفيديو هذا، partagez العنوان والمكان، والى اللقاء ملهمتي.